السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم؟ كنتمنى تكونوا في أفضل حال. معكم قناة هداية وفداء. ما تنسوش تدعمونا بضغطكم على زر الإعجاب والاشتراك في القناة. كما كتشوفوا موضوع هذا الفيديو شيق جدا، ولكن قبل بغيت نقتسم معكم الفرحة ديالنا بافتتاح جمعية الصقر الذهبي للتايكوندو واللي كاين في طنجة بحي شار العوامة قرب المستشفى. اللي باغي يدخل وليداتو لشي رياضة قتالية وكان قريب من المنطقة ما يضيعش الفرصة، حيث رياضة التايكوندو بالإضافة لكونها كتدرب على الدفاع عن النفس فهي كتعلم الأطفال الأخلاق الحميدة والمبادئ السامية، خصوصا على يد مدربين محترفين كمدربي جمعية الصقر الذهبي. غنخلي لكم هنايا الباج انستغرام، دخلوا وشجعوهم. ندوزو لموضوع الفيديو. شكون منكم اللي ما سمعش هذا المقطع، خصوصا في الفيديوهات اللي مشهوره في التيك توك؟ ولكن واش عارفين القصه ديال هذه الاغنيه او هذه القصيده؟ القصه كانت في العصر العباسي، وخصوصا في الفتره اللي كان كيحكم فيها ابا جعفر المنصور. وبحكم ان هذه القصه في العصر القديم غندخلوا للإعدادات وغنقوموا بتغيير اللغة المستخدمة لكي تتناسب مع القصة. يحكى أن الخليفة العباسي أبا جعفر المنصور كان من أذهى الخلفاء وأذكاهم، وقد وهبه الله تعالى ذاكرة قوية وقدرة عالية على الحفظ، مما جعله يحتال على الشعراء ويتحداهم بأن يأتي أحد منهم بقصيدة جديدة لم يسمعها من قبل، على أن يقدم مكافأة لكل قصيدة لم يسمعها من قبل، وتمثل المكافأة في وزن القصيدة ذهبا. فقدم إليه عدد من الشعراء بقصائدهم، وبعد أن يلقوها على الخليفة يقول لهم بأنه سمعها من قبل ويعيدها عليهم، ويحضر خادمه وجريته ليعيدوا القصيدة من بعده كذلك، مما جعل الشعراء يصابون بالذهول لأنهم قد ألفوا قصائدهم حديثا. سمع الأصمعي، وكان من الشعراء المعروفين في ذلك العصر، بما يفعله الخليفة مع الشعراء، وعلم أن في الأمر حيلة ومكيدة، فأعد قصيدة منوعة الكلمات وغريبة المعاني. وتنكر الأصمعي بلباس الأعراب وتلثم، حيث أنه كان معروفا لدى أبي جعفر المنصور، ودخل عليه فقال: أيها الخليفة، لدي قصيدة لا أعتقد أنك قد سمعتها من قبل، وأود أن ألقيها عليك. فقال الخليفة: هات ما عندك. فألقى الأصمعي القصيدة. سمع أبو جعفر المنصور القصيدة وتعجب، فقد كان يحفظ القصيدة من المرة الأولى التي يسمعها فيها، والخادم من المرة الثانية، والجارية من المرة الثالثة. أما هذه القصيدة فلم يتمكن من حفظها لأنها كانت منوعة الكلمات والمعاني. وسأل الخادم والجارية فأخبراه أنهما لم يسمعا بها من قبل. فقال الخليفة للأصمعي: أحضر ما كتبتها عليه لنزنه ونعطيه وزنه ذهبا. إني قد ولدت من أبي عمودا من رخام لا يحمله إلا 10 من الجند، وقد كتبتها عليه. فأحضروه فوزن العمود فوجده يزن صندوق ذهب. فشك الخليفة أنه الأصمعي، فطلب منه أن يزيل لثامه، فأزاله فإذا به الأصمعي. فقال له الخليفة: أتفعل هذا بخليفة المسلمين؟ فأجابه الأصمعي: يا أمير المؤمنين، إنك بحيلتك هاته قد قطعت رزق الشعراء. فطلب منه الخليفة إعادة المال، فاشترط الأصمعي مقابل إعادة المال أن يعطي الخليفة للشعراء مقابل ما كتبوه. فاستجاب له أبو جعفر المنصور لطلبه. كما كتشوفوا دهاء الأصمعي والحيلة ديالو غلبات حيلة السلطان وانطالت عليه كما كتنطال علينا في الفيديوهات اللي كيتصاردوا لنا في واتساب او في تيك توك.
دابا فيما تشوفوا شي فيديو ديال صباح الخير ولا شي حد كيقطع شي دلاحه وكتسمعوا صوت صفير البلبولي، غتفكروا الاصمعي وقصته مع السلطان المنصور. هذه كانت نهايه الفيديو، كنتمنوا تكونوا استمتعتوا به. ما تنساوش تدخلوا على الشباب للصفحه ديالهم في الانستغرام وتشجعوهم وتقولوا لهم جينا من عند فداء وهدايه، ولما لا تنخرطوا معاهم اذا كنتوا قرابين. شكرا على متابعتكم الفيديو وشكرا على وقتكم، والى الفيديو الاخر ان شاء الله.